الانسان مرآة داكشي اللي كيقولوا لراسو. الا قلتي ضعيف غتولي ضعيف، والا قلتي ما كنستاهلش غتصدقها وتعيش بها، وغتبقى كتسنى الناس يعطيوك قيمة. حيت ببساطة اللي كيمثل المرض كيمرض، واللي كيدل راسو كيتدل. الا عودتي راسك على الضعف غتولي ضعيف، وإلا دليتي من راسك غتهان. الا هان عليك راسك حتى واحد ما غيقدرك، ولكن الا وقفتي مع راسك وعطيتيها القيمة اللي كتستاهل غيتغير كل شيء. حيت اللي كيحترم راسو الناس كتحترمو، واللي كيعتز بالله وبداك الشيء اللي كتب ليه الله كيعليه، واللي كيحافظ على قلبه الله كيحميه. وفي الاخير فكر راسك ديما باللي كتستاهل الافضل، حيت حياتك هي نتيجة داك الشيء اللي كتقول لراسك. الا غديتيه بالكرامه غترفع راسك، وإلا غديتيه بالخوف غتنكسر، وإلا غديتيه بالامل غيتفتح لك الطريق. خليك عزيز النفس تعيش مرفوع الراس.